2026 منطقة حي السرور في قفصة ما عندهاش الماء. منطقة حي السرور واحد ما عندهاش الماء. في قفصة ما فماش الماء. فما بلاصة في تونس اسمها قفصة، وقفصة فيها منطقة اسمها حي السرور ما فيهاش الماء. منطقة حي السرور، النادي، بحذا النادي، بحذا البوسطة، لينا 13 سنة ونحن نجروا على الماء. مشينا للمسؤولين، جرينا، طبطبنا البيبان الكل. يا عباد ربي لو ما عندناش الماء، يا عباد ربي رانا مرضنا. نشروا في ستيرنا كل 3 ايام، 4 ايام 50,000. طب ها وين ستيرنا خويا؟ ها وين؟ طبطبنا على البيبان الكل وما جانا حتى شيء. هانا باش نعملوا، هانا باش نقدوا لكم وعود زايفه، ما فمش حتى شيء. التجأنا باش نسكروا الحذاء، ما عندنا حتى حل. تعدى صيف كامل ونحن تعدى صيف 13 سنة ونحن نجروا، وماهيش دار ولا اثنين، ونحن قاعدين نجروا. قرابة 136 دار ما عندهاش الماء. وعلى فكرة راهو الماء موجود، راهي فما عباد عندها الماء، عندها الماء وعندها الفلوس ومدخلة الماء. رانا عملنا كل شيء، راهو هذايا آخر حل، رانا التجأنا، راهو هذا آخر حل. رانا ما خلينا ما عملنا، رانا البيبان كلها تطبناه باش يقولوا راكم عملتوا هكا وراكم خالفتوا القانون، راهو ما فماش. رانا المسؤولين الكل مشينا لهم. انتم شنو تطالبوا تو؟ نطالب بالماء، مانيش نطالبة حتى بحاجة، نطالبة بالماء، ما حاجتي حتى بشيء، حاجتي كان بالماء. انتم قداش عدد نتاع الديار اللي عندكم؟ قرابة 136 دار، هذه راه مش 136، راه ما فوق، اما هاني قربتنا 136 دار ما عندهمش الماء. البلاصة اللي تواجدوا فيها شنو؟ حي سرور قرب النادي الاطفال، معناها راهي بلاصة قانونية. النادي بحذايا، البوسطه بحذايا، المدرسة بحذايا، والعرس الضوء في الحوم، والاعراس موجودة، معناها دخلونا الضوء. وكل مرة يقولوا لنا حكاية، كل مرة يتسبوا لك بحكاية. راهو هذا اخر حل، ورانا ماشيين مسايبينه الحذاء، رانا مانيش مسايبينه، رانا باش نقعدوا كيف من هكا لين يعملوا لنا حل. وخليه الصوت يوصل لقيس سعيد، خليه صوتنا الكل.